وأيضا هذا الدرس الأول هو الدرس الافتتاحي اللي كنعتبروه مهم نظرا أن إعطاء مجموعة من التعريفات وتسلسل التاريخي لونسينيومون أونلاين كنعتبروا أنه أيضا مهم، ونتمنى أنه ينال الإعجاب ديالكم. نبداو بحول الله. الدرس ديالنا كيتكون من 5 ديال العناصر أساسية. غادي نحاولوا نشوفوا l'évolution historique. Oui, on va essayer de voir les termes utilisés en passant par la définition de e-learning. Puis, on va essayer de voir les caractéristiques et les conditions d'un cours en ligne. Et, à la fin, voir les aptitudes d'un tuteur et d'apprenant. نبداو بحول الله l'évolution historique. الظاهرة ديالنا اللي هي l'enseignement en ligne بدات سنة 1840 مع إسحاق بيتمان، وكان دار أول درس كيتسمى l'enseignement par correspondance، premier cours par correspondance. توالي السنوات تطور، إدخال مجموعة الوسائل، التلفزيون، الراديو، الفاكس، لي مود كومونيكاسيون، وصلنا لسنة 1990. سنة 1990 غيظهر الانترنت ويوقع واحد ليفوليسيون ديال ليتيك أو لي تكنولوجي دانفورماسيون كومونيكاسيون. ومن بعد توالي السنوات غادي نوصلوا ليومنا هذا باستعمال الليرنينغ. إذا كنلاحظوا أن كاين مجموعة ديال السنوات اللي هي غوماركابل واللي كتمثل التسلسل التاريخي ديال لونسينيومون اون لين، واللي كنركز عليه هو انه كاين واحد الاختلاف ما بين لونسينيومون ا ديستانس اي لونسينيومون اون لين. ملي كنقول لونسينيومون ا ديستانس ما كنستعملش فيها الانترنت، يعني قبل سنه 1990 كنا كنهضروا على لونسينيومون ا ديستانس، بعد سنه 1990 ولينا تنهضروا على لونسينيومون اون لين. علاش لونسينيومون اون لين؟ حيت كنستعملوا الانترنت، كنستعملوا لي مويان تكنولوجيك، كنستعملوا الويب، وكنستعملوا الانتراكتيفيتي، يعني التفاعل ما بين لابرونون اي لو تيتور ولا لونسينيون بصفه عامه. دونك نتمنى هاد ليفوليسيون هيستوريك تكون عطاتكم واحد النظره تاريخيه على لونسينيومون اون لين بصفه عامه. نمروا بحول الله لي تيرم اوتيليزي بور لونسينيومون اون لين. ما غاديش ندخلوا بزاف في لي ديتاي في لي ديفينيسيون دونك حيت ماشي هي المهم هو اننا نعرفوا ان كاين مجموعه ديال لي تيرم اللي كنستعملوهم، وهاد لي تيرم على حساب مجموعه من لي زوتور ومجموعه ديال الناس متخصصين كاين واحد التشابه، كاين اختلاف، مي كل واحد عنده لاسبي ديالو. مي اللي مهم هو اننا نعرفوا ان كاين الاو دي ال او الاوبن ديستانس ليرنينغ واللي هي لونسينيمون ا ديستانس، واللي ممكن ايضا كنقولوا عليها هي لا فورماسيون ا ديستانس. كاين ايضا الليرنينغ كما غنشوفوا شنو هي من بعد. كاين لونسينيومون اون لين، كاين لا فورماسيون ميكس اللي هو مزيج ما بين لونسينيومون ا ديستانس اي لونسينيومون اون لين. كاين الفاود اللي هي لا فورماسيون اوفيرت ا ديستانس، حتى هي واحد الشكل ديال لا فورماسيون اللي كتكون اوفيرت لواحد لارج بيبليك وكتكون ا ديستانس، ما فيهاش شروط، يعني ما كيطلبوش منك واحد الشروط لا يكون عندك السيرتيفيكا هادي ولا الدبلوم الفلاني، نو. كاين ايضا لي موك اللي كيتستعملوا بزاف في لي زونيفرسيتي، دونك ماسيف اوبن اونلاين كورسز اللي هو عنده علاقه بواحد لو تيم، بواحد الدرس معين في واحد لا سبيسياليتي معينه. نمروا للlearning. ملي كنهضروا على learning et selon la Commission européenne, le learning est l'utilisation des nouvelles technologies multimédia. donc هو الاستعمال ديال لي نوفيل تكنولوجي ملتيميديا اللي موجوده، والاستعمال ديال الانترنت اي دو الانترنت. شنو هو الهدف؟ سي améliorer la qualité de l'apprentissage tout en facilitant l'accès à l'information. يعني كنسهلوا على داك لابرونون ولا على داك المستعمل انه يحصل على المعلومه، وماشي غير يحصل على المعلومه وصافي، نو، ايضا على لي سيرفيس ديال اللي كتوفرهم لنا الليرنينغ ainsi que les échanges, التبادل، le partage et la collaboration à distance. وكيولي هاد لابرونون ولا هاد المستعمل في تفاعل avec un système de ressources، ولا كيولي في تفاعل مع لي زوتر، وكيولي كيتبادل لي زانفورماسيون. اي فوالا هكا كنكونوا عطينا واحد النظره بسيطه على الليرنينغ، واللي كما كنقولوا هو الانتقال من لونسينيومون في لا كلاس لونسينيومون بار l'éthique ou bien par internet ou par ordinateur. كتعريف بسيط. نمروا حالا باش نشوفوا les caractéristiques et les conditions d'un cours en ligne. parmi هاد les caractéristiques كنلقاو بزاف صراحه، مي انا حصرتهم في لا ديستانس، في لا بلانيفيكاسيون، في لا بريباراسيون de DA ou le dispositif d'apprentissage, في la médiatisation,
في الانتراكتيفيتي، في لا ديفيزيون اي لونكادرومون. مي كنقول لا ديستونس راه باين، يعني كاين واحد لا ديستونس اونتر لونسينيون اي لابخونون. يعني كما كنشوفوا يعني ما يمكنش يكونوا في نفس القسم، ولهذا غادي نكونوا كنهضروا على لونسينيومون في البريزونس. مي الا كنا كنهضروا اون لين دونك راه كاين واحد لا ديستونس اونتر لابخونون اي لو بروفيسور. ايضا لا بلانيفيكاسيون، يعني بور ان كور اون لين راه خصو يكون ديجا بلانيفي ويتوجد له الديسبوزيتيف دابرونتيساج ديالو بلي سيرفيس ديالهم. افيك لا ميدياسيون بالنسبه للبريباراسيون ممكن نهضروا على بلاتفورم باغ اكزومبل. La médiatisation, يعني les cours sont médiatisés وفيهم l'interactivité avec la diffusion باش كتعطيني le droit à l'accès de l'information et l'encadrement اللي هي ضروريه باش ما كنبقاش في العشوائيه. بالنسبه لي كونديسيون ديال ان كور، هو خصها تكون كاين واحد ليكيب بيداغوجيك اللي كيشرف على هذا الكور اون لين. ملي كنقول كور يعني بليزيور كور على حسب الماتيير، ويكون واحد البروسيسوس دو ديزاين. يعني ما غاديش نجي ونحط الكور نو، نهضر على ليرغونومي، التصميم، الصور المستعمله، لا كاليتي دو فيديو، الهضره كيفاش خصها تكون. وهنا كنهضروا على الكونتوني، الكونتوني اللي خصو يكون بيداغوجيك، ونعطي له دغوا لاكسيسيبيليتي، يعني يكون عند الحق المتعلم انه يكون عنده لاكسي لهاد لانفورماسيون دو بون كاليتي. اي لانسكريبسيون كونتيني، يعني ما نقطعش عليه لانسكريبسيون نقول له لا حقا جيتي ما عندكش الحق تدخل تقرا الكور، نو خصو يكون لانسكريبسيون الي كونتيني. وتكون واحد لا سيناريزاسيون، يعني كنعتمدوا على واحد السيناريو بيداغوجي. نمروا لي زابتيتود بور سويفر ان كور اون لين. لو كوتي ديال لابخونون، ملي كنهضر لو كوتي ديال لابخونون كنقول ان خاص واللي هي ضروري ليدونتيفيكاسيون اي لو بون شوا دو ديسبوزيتيف دو كومونيكاسيون ا ديستانس. يعني هاد لابخونون خصو يعرف شنو هي الوسيله اللي خصو يتعلم بها، et savoir comment se débrouiller et comment s'arranger. voilà لان كيكون بوحدو اون فاس لذاك الوسيله، دونك خصو يكون كما كنقولوا يتادابتا بهذه اللغه هذه. ايضا راه كنطيحوا في واحد المشكل اللي هو بلي ديفيسيل دون واحد لونسينيومون اون لين دو دونكادري داك لا سوبريم ليبرتي اللي كتكون معطيه لذاك لابخونون. ولهذا كيكون واحد المثال اخلاقي ان لابخونون خصو يكون كيحترم الوقت، يجي في الوقت، يتبع لي كور ديالو. ايضا يكون عنده دي كومبيتونس مينيموم ديال لا مانيبيولاسيون ديال ليتيك، يكون كيعرف يستعمل لورديناتور، يكون كيعرف شويه. فوالا يعني ما كيطلبش من واحد المستوى عالي، مي على الاقل يكون عنده واحد لو سافوار، واحد لي كومبيتونس اللي هما بساطين في لا مانيبيولاسيون ديال لي مويان تكنولوجيك اي انفورماتيك. اذا في الجانب دو tuteur ما يخص لي زابتيتود بور سويفر ان كور اون لين، دونك كيما هضرنا على لي زابتيتود كونسيرنون لابخونون، راه حتى لو tuteur كاين واحد مجموعه د الامور خصها تكون مضبوطه. دوا اسيوري لونكادرومون اللي هو شيء مهم، خص لو سويفي في لونكادرومون، التطوير ديال لي زابخونون ديالو باش كيكون واحد وباش كتكون واحد الفعاليه وتكون واحد لو روندمون اللي هو بوزيتيف. كتكون واحد لا ريغولاريتي دو لا رولاسيون او العلاقه ما بين لابخونون ولو تيتور كتكون علاقه جيده كتضمن لنا الفعاليه والافيكاسيتي. لو كونتوني doit être subdivisé علاش pour éviter la surcharge des informations ainsi que lors des directives خصهم يكونوا ديجا متفقين عليهم محددين، وكيكون واحد الميثاق اخلاقي اللي كنحترموه كاملين، سوا لو كوتي ديال لابخونون سوا لو كوتي ديال لو تيتور. وهكا كنكونوا انتهينا من الدرس ديالنا التقديمي انتروداكسيون سور لونسينيومون اون لين، اللي شفنا فيه مجموعه ديال الامور يخص ليفوليسيون هيستوريك، يخص لي تيرم اوتيليزي، لي كاركتيرستيك لي كونديسيون باش ننجحوا واحد لو كور اون لين، اي لي زابتيتود اللي شفناهم في الاخر سوا بور لابرونون سوا بور لو تيتور. نتمنى ان تكون الاستفاده ويكون واحد لو بارطاج ما بيناتنا وتعطيونا الاراء ديالكم. الا كانوا شي اسئله حتى هما يكون التفاعل، وكنتمنى يكون واحد التجاوب من طرف المشارك الى الاطر الاداريه او التربويه. ونخليكم ان شاء الله تشوفوا الفيديو الاول فيما يخص شرح استعمال لوجيسيال كامتازيا
pour la création des ressources pédagogiques numériques بالضبط الفيديو. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.